السلام عليكم. كيف ما كتعرفوا معكم الاستاذ احمد اللي déjà درت معكم واحد ثلاثة الحصص اللي كاينين في la chaîne ديالي في يوتيوب، وهذه الحصة الرابعة اللي غادي نشرح لكم فيها le journal. دابا عندنا هنا واحد l'exercice فيه achat de marchandises contre un chèque bancaire 500 درهم، وعندنا vente de marchandises espèces 800 dirhams، achat de matières premières à crédit 900 dirhams، vente de marchandises à crédit 1200 dirhams، achat de marchandises. Le règlement كان le 1 tiers de l'espèce، le 1 tiers 1 sur 3 par chèque bancaire et le 1 3 par crédit. اللي la somme كاملة باش شرينا هذيك ال marchandise 1200 درهم. و في le 12 2 كانت la vente de marchandises اللي تخلصنا ب le 1 sur 3 espèces، le 1 sur 3 par chèque bancaire، le 1 sur 3 à crédit، اللي هي بعناها كاملة بعناها 3000 درهم. دابا انا غادي نشرح لكم جوج ديال الحالات فين كيكون المشكل. اما achat، دابا عندنا achat و règlement par chèque bancaire ولا par virement bancaire. يعني فيما تسمعوا règlement par chèque bancaire ولا par virement bancaire، يعني الفلوس خرجت من la banque. وعندنا عاوتاني achat و règlement en espèces، يعني الفلوس خرجوا من la caisse. ودابا كيبقى المشكل، يعني المشكل هو اللي في à crédit. دابا ملي كنشريو حنايا à crédit، ملي كنشريو دابا شي حاجة حنا à crédit، مثلا شرينا ال marchandise à crédit، شريناها مثلا ب 800 درهم à crédit، يعني ما خلصناهاش. دابا كيف ما كتعرفوا حنايا كنشريو من عند ال fournisseur، يعني ملي كنشريو من عند ال fournisseur كنوليو حنايا client. Alors دابا ملي غادي نشريو، يعني دخلات la marchandise، يعني كاينه l'achat de marchandises، le règlement يعني à crédit، يعني خلصنا à crédit، يعني حنايا غير قلنا باللي راه دابا نخلصك. دابا بحال دابا انت مشيتي عند مول الحانوت وقلتي لي عطيني ستيلو، هذاك ستيلو كيسوى 5 دراهم، وقلتي لي حتى نخلصك، يعني قيدها على الكريدي ديالنا، نزيدو على الكريدي. يعني انا شريت ستيلو، واش نخرج؟ خرج هذاك مول الحانوت، يعني اللي هو fournisseur. يعني ملي كتكون achat à crédit ما كنفكرش، كندير achat de marchandises في ال débit وكندير fournisseur في ال crédit. Par contre الا كانت عندنا la vente، دابا حنايا بعنا à crédit. دابا انا بعت لل client، كنشري من عند fournisseur وكنبيع لل client. ملي غنبيع ليه à crédit، يعني غنعطيه السلعة وغيقول لي حتى هو حتى نخلصك، يعني السلعة هي اللي خرجات، وشكون اللي دخل؟ دخل ال client. كذلك دابا كتشوفوا معايا دابا هنا ال journal هنا كيكون ديما débit، كيكون هنا ديما ال débit وهنا كيكون الكريدي، يعني داكشي اللي داخل كيكون هنايا هنا وداكشي اللي خارج كيتكتب هنايا. وهذا le montant ديال ال débit وال montant ديال الكريدي. هنا كتكون la date وهنايا كيكونوا les numéros de compte. دابا نبداو نخرجوا l'exercice ديالنا. عندنا achat de marchandises règlement contre un chèque banque، يعني شرينا ال marchandise، ال marchandise دخلات، achat de marchandises اللي هي 6111، باش خلصناها chèque bancaire، يعني la banque، صافي la banque خرجات 500 درهم، 500 درهم. كنسالي كنسد حتى عندي la date، هادي la date ديال le 1 2. دابا في le 2 2 اشنو وقع؟ درنا la vente. دابا la vente، قبل كانت عندنا l'achat de marchandises دخلات في ال débit، يعني l'achat دخلنا، وشنو خرج؟ خرج الفلوس. دابا عندنا العكس، بعنا، يعني شنو غادي يدخل؟ غيدخل الفلوس وغتخرج السلعه. يعني ملي كتخرج غادي نبداو بداكشي اللي كيدخل. دخلات vente de marchandises en espèces، يعني espèces دخلات la caisse. ديما كنبداو بداكشي اللي دخل، ماشي غادي ندير vente de marchandises نكتبها هنا عاد باش نكتب caisse هنا، لا، خطا. ديما داكشي اللي دخل هو الاول، عاد داكشي اللي خرج كيكون تحته، اللي هو vente de marchandises اللي هنا 5141، 5161، 7111. Vente de marchandises يعني بعناها ب900. وكذلك ومثال غادي نسد عندي achat de matières premières le 6 2. راه كاين فرق الدراري بين marchandises و matière première و produit fini. Matière première هي المادة الاولية باش غادي نصاوب ال produit fini، و la marchandise يعني كتشري واحد بحال قلتي produit semi-fini ولا يعني تقدر تكون produit fini ديك marchandise ولا تكون matière première، ولكن هما قال لك يعني marchandise. Marchandise هي اللي كنشريها وكنعاود فيها البيع، يعني ما كنصوبها ما والو، ماشي بحال matière première كنشريها باش نصوبها نترانسفورميها باش تخرج لينا produit fini. دابا عندنا achat de matière première. Achat de matière première à crédit، يعني حنا من عند من كنشريو؟ من عند fournisseur. اشنو دخل؟ دخلات ال matière première. Achat de matière première 6121. من عند من شريناها؟ من عند fournisseur. ها هو خرج ال fournisseur 4411. بشحال شريناها؟ شريناها ب900. هادي الاولى 800، عفوا، وهادي 900. ندوزو l'opération الاخرى اللي هي le 8/2. عندنا la vente، vente de marchandises يعني à crédit. حنا لما قلنا كنبيعو لل client. ها هو ال client دخل، يعني à crédit. كون كانت règlement par chèque bancaire ولا caisse، يا غادا تدخل هنا la banque ولا غادا تدخل la caisse. دابا هنا à crédit يعني client، وغادي تكون هنا vente de marchandises. Vente de marchandises اللي هي شريناها بعناها ب1200، 1200. ال client classe 3، 3421، و la vente 7111. دابا عندنا les deux opérations الاخرين، يعني عندنا le 10/2. دابا le 10/2 اشنو قالوا لينا؟ قالوا لينا achat de marchandises وطرق، يعني باش خلصناهم هذاك ال montant ديال 1200، يعني قسمناه على ثلاثة: ثلث en espèces يعني ب la caisse، خلصناه ب la caisse، وثلث par chèque يعني ثلث ب la banque، وثلث à crédit يعني fournisseur حيت شرينا. نديرو achat de marchandises، شحال شرينا؟ ب 1200. ولكن الطرق باش خلصناها، يعني منين خرجوا الفلوس؟ خرجوا من la caisse et من la banque et ال fournisseur باقي كيتسالنا. La caisse غتاخد الثلث ديال 1200 اللي هي 1200 على 3 عطاتنا 400، يعني 400 ليهم 3. بعض المرات يقدر يقول لك النص خلصنا en espèces و le reste ب chèque bancaire، يعني النص espèces والنص الاخر ب chèque bancaire، ولا يقول لك النص en espèces اي هذاك النص اللي بقى قسمناه ب chèque bancaire وقسمناه à crédit، يعني على حساب. المهم انت غير باش دير طرق ديال الخلاص. Achat marchandises 6111، caisse 5191، banque 5141، fournisseur 4411. عندنا le 12/2. Le 12/2 شنو درنا؟ درنا la vente. دابا غير هادشي اللي درنا في l'achat نديرو العكس ديالو. الفلوس فين دخلات؟ قال لك la caisse دخلاتها الثلث، و la banque دخلات الثلث، و ال client حيت بعنا. وهنايا vente de marchandises يعني بشحال بان هذيك marchandise؟ ب 3000، يعني 3000 sur 3 هي 1000، 1000، 1000، 1000. نعاودو عاوتاني نديرو les numéros de compte. ولهذا غادي نكونو سالينا ال journal، يعني واضح وباين ال journal بحال ما كيكون ال journal. بعض المرات كاينين الاساسيات اللي كيقول لك دير ليا في الاخر ملي يساليو les opérations دير ال total، وهادي كدير total خاص ضروري هذاك الشيء اللي غيخرج لك هنا يخرج لك هنا، l'égalité زعما خاص ضروري ما تكون l'égalité من هنا وهنا. الا ما كانش l'égalité راه عندك شي اغلاط هنايا في الحساب. دابا هذا ال journal كيقول لك دابا دير ليا les comptes schématiques. Les comptes schématiques دابا هادو هما les comptes schématiques، كيكونوا بحال ماكا T، كيكونوا على شكل T، كيكون هنا ديما débit crédit، ديما يعني ديما كيكون débit crédit كلهم، يعني ال débit هو داكشي اللي دخل، داكشي اللي دخل هنا وداكشي اللي خرج هنا. دابا عندنا l'opération الاولى قال لك achat de marchandises contre un chèque bancaire، يعني الفلوس دخلات l'achat de marchandises. Marchandises وخرجات من la banque. هاهي la banque، نديرو la banque. يعني شحال دخلات ديال الفلوس؟ 500. هاهي achat 500، la banque خرجت منها 500. كيف ما كتشوفوا معايا هنا في ال journal، achat كانت في ال débit دخلتها الفلوس، وبنك في الكريدي خرجت منها الفلوس. ندوزو vente de marchandises en espèces. دابا هنا ما عندنا غير achat و banque، يعني خصنا نزيدو واحد ونسميوه vente de marchandises، vente de marchandises contre espèces، يعني خصنا واحد اخر تا هو ديال la caisse. وهنا الدراري، هنا حدا la caisse كيكون numéro de compte ديالها، numéro de compte. كل حاجه كنديرو لها numéro de compte حداها ضروري. دابا vente de marchandises، يعني الفلوس فين دخلات؟ La caisse 800، وخرجات من vente de marchandises 800. Troisième opération، عندنا achat de matières premières. كيف قلنا، matières premières ماشي بحال marchandises، يعني غنصاوبو ليها حاجه ديالها تا. Achat de matières premières، achat de matières premières à crédit، يعني شريناها من عند fournisseur. يعني achat de matières premières، achat de matières premières شريناها ب900. ها هي matières premières دخلاتها 900، وال fournisseur خرجت من عنده 900. ها هي بحال هنا، هاي achat de matières premières في ال débit، fournisseur في الكريدي، 900 في ال débit و 900 في الكريدي. عندنا عاوتاني vente de marchandises à crédit. Vente de marchandises، déjà عندنا vente de marchandises، يعني شحال خرجت منها؟ 1200. ولكن vente à crédit خاصنا client. ها هي غنديرو client. كيف ما قلت لكم، هنا كيكونوا النوامر ديال les comptes. Client، يعني vente de marchandises دخلاتو 1200. ها هي كيف ما كتشوفوا معايا هنا، client، vente de marchandises. عندنا دابا cinquième opération اللي هي achat de marchandises règlement، مقسم، يعني 1/3، 1/3، 1/3. Achat de marchandises déjà عندنا دخلاتها 1200، وهذاك الفلوس اللي مقسمة خرجات من la banque 400، خرجات من la caisse 400، خرجات من ال fournisseur تا هو 400. ها هما بحال هنايا، ها achat marchandises 1200، و la caisse و la banque، fournisseur خرجوا منهم 400، وغادا تبقى لينا vente de marchandises. يعني vente de marchandises اللي déjà عندنا ال compte ديال vente de marchandises، vente de marchandises 3000. 3000 غتقسم على كلشي، يعني ال client 1000 و la caisse 1000 دخلات و la banque دخلات 1000. دابا ملي سالينا les opérations بحال هكا، غادي يبقى لينا نديرو le solde، يعني خاصنا نديرو l'équilibre. L'équilibre خاصو يكون هنايا. L'équilibre كيف ما قلنا في ال journal، هنايا خاص يكون l'équilibre، هذا égal هذا. كذلك في les comptes، هذا خاصو يكون égal هذا. يعني نبدا دابا، نبداو ب client. عندنا 1200 زائد 1000 هي 2200، ولكن في الكريدي ما كاين والو. الكريدي ملي ما كاين والو، هذا كامل كيطلع هنا، ولكن كيتسمى solde débiteur، عفوا débiteur. علاش؟ حيت خدينا من هنا باش كتولي 1200 هنا. كذلك achat de matières premières 900، يعني 900 خصها تجي هنا باش تولي هنايا 900، يعني هادي كطلع هنايا كتولي solde débiteur. علاش؟ حيت خديناها من هنا، هي 900. دابا عندنا vente de marchandises. Vente de marchandises عندنا 800 زائد 1200 هي 2000، زائد 3000 هي 5000، يعني خصنا نديرو l'égalité باش عطينا 5000. هنا ما كاين والو، هنا نطلعو 5000، ولكن غيولي solde créditeur حيت خديناه من هنا. Solde créditeur او كريدي، يعني le solde créditeur باش تولي هنا 5000. كذلك في l'achat de marchandises عندنا 500 زائد 1200 هي 1700، غتجي هنا 1700 اللي هي solde débiteur حيت خدينا داكشي من هنا. كذلك la banque، عندنا 1000 هنا، عندنا هنايا 900، يعني هذا خصو يكون قد هذا، يعني هنا 1000 هي الكبيرة. 1000 باش تولي هنايا كتساوي 1000، خاصنا هذا نزيدوه 100، 100 وهي solde débiteur حيت 100 زدناها من هنا. كذلك la caisse. La caisse عندنا هنا 1800 ولا عندنا 400، يعني 1800 الكبيرة، خصنا نكملو هنا، يعني solde débiteur ديال 1400 هي 1800، وال fournisseur كذلك 1300. غتمشي هنا تولي solde créditeur 1300. ولهذا الاخوان غادي نكونوا سالينا دابا le journal les comptes schématiques. وهذا يعني هاد l'exercice صغيور اللي درنا هنايا راه جامع كاع les situations فيهم، يعني واش شرينا à crédit ولا بعنا à crédit، هما اللي كيوحل فيهم بنادم. وغادي تلقاو هاد l'exercice تلقاو في la description ديال الفيديو، وغادي تلقاو autre exercice اللي غادي نلوحو انايا باش تخرجوه بحال هاد الطريقة هادي، تخرجوه ليا، ديروا ليا ال journal ديالو وديروا لي les comptes schématiques وتصيفطوهم ليا في فيسبوك ديالي اللي غتلقاوه في ال description. السلام عليكم وتحية خاصة لكم الدراري، وشكرا على التتبع ديالكم. كان معكم استاذ احمد.